ثانية نسيني. العراقي قلبه حجر بالحب، اذا اكتب الوحدة رسالتين ما تجاوب ما اتصل لها بعد لو تبقى بس هي على الارض. يقول اذا كان هناك تباعد بين طرفين فاعلم ان الطرف الثالث قد حضر. انت شو تسولف عمي؟ العقل رئيس جمهورية الجسم والقلب العنصر المعارض له، اذا ظل تفكر بقلبك راح تظل طول عمرك. دباع الحكم، دباع الحكم. واي انسان تحبه يأذيك، سيارتك اذا حبيتها تقبل. سالفتي. انا في بارة عند ربعي وناسي، شلون تريدني جانب العاطفة اقتل هاي الكبرياء كله؟ والله انا احب وحده تحب واحد ثاني، او ارتبطت بشخص ثاني صار عندها اولاد، انا شنو دوره بالاعراب هنا؟ شنو؟ وجهه نظر. خراعة خضراء ولا بص؟ ايش ديز بص ماي؟ Deswegen ich kann nicht mit Arabisch Leute kontaktieren, Leute. Hallo, was passiert ist? Oh my God. يقول الشخص اللي احبه لو اشوف بس نظرته متغيرة مو نفس النظرة الاولى، يقول له تركب بدون ما حتى ما اعتب عليه. هذا ما راح يصاحب. عزيز. ما راح يصاحب احد، كلنا خطاؤون يا اخي، شو المشكلة؟ لا. اذا واحد نظرته كذا راح اغير قلوب الدنيا. انا من رخصته كانوا مو من جماعة جورج قرداحي. مكتبه كاملة عندي، انا اقرا كتب من الصبح لليل وتعبان على نفسي. احب وحده والله تحب واحد ثاني، لان ما خلصت مصلحتها من عندي، يلا روح الله وياك. هذا نظام 40 يوم بالغرفة حتى ما انحسد، قالوا جانا رجال. سالفتي. تالي ما تالي اظل اركض ورا واحد تضحك علي، ضحك العالم عليه، العالم تتنادس عليه، هي عندها غير واحد يقول والله العظيم شوية عندي ظروف. شوية. اغلب.